جربوا جربوا، اجمعوا واسمعوا، هنحكي نقول كان يا مكان أحلى حكاية عن جزيرة موجودة في أبعد مكان. فيها بنكبر ونتعلم، نسمع قبل ما نتكلم. يلا تعالى عيش معانا، يلا تعالى مصر توبيا. فيها من الكائنات كتير، فيها برضو بحر كبير، فيها ثعلب وغزالة، فيها أفيال وكمان حمار. فيها بنكبر وبنتعلم، نسمع قبل ما نتكلم. يلا تعالى عيش معانا، يلا تعالى مصر توبيا. أحلى حاجة في جزيرتنا، حبي بيخليها بيتنا، نقبل بعض وإيد في إيد، مصر توبيا الكل سعيد. فيها بنكبر وبنتعلم، نسمع قبل ما نتكلم. يلا تعالى عيش معانا، يلا تعالى مصر توبيا. أنا إزاي مش شايفة كل اللي عملته واللي أقدر أعمله؟ أنا أسا تتمنى أي بنت. أنت لسه برضو مش شايف المشكلة. المشكلة يا حبيبي إن الأسود راحت عليهم، ما بقوش ملوك زي زمان. يعني إيه؟ الأسود أقوياء. أيوة، كانوا ملوك الغابة زمان، لكن دلوقتي لأ، البقاء للأزكى. وإنت ذكائك مجيش ربع قوتك. طب ممكن أعرف مين حياخد مكاني في حياتك؟ حبيبتي أنا جيت. فوكسي أنت جيت بدري كده إزاي؟ أقنعت الحصان إن برسيم البركة بيدي رجليه سرعة جبارة، وخليته يجرب وأنا راكب على ظهره لحد ما وصلني لهنا، وعملتلك بوكيه ورد هدية. اتفضلي فوكسي. سلام يا صاحبي، أنا ملك الغابة القادم. حاب أشوف لك شغلانة عندي. يا سلام. ما تخافش. فوكسي طب هتشغلي إيه؟ مش قادر أتخيل التاريخ هيكتب عني إيه. أنا كينج اللي دمر سمعة الأسود. أنا كينج اللي ما قدرتش أحافظ على العرش. أنا كينج اللي عايز ينام. مسكين. أنا عايز أعرف، هو لازم يكون في ملك أو حاكم في الغابة؟ من زمان وكينج لقبه ملك الغابة، لكن في جزيرة زي جزيرتنا دي مفيش حاكم واحد، كلنا أصحاب الجزيرة وكلنا بنشارك في الحكم. طيب يبقى إيه المشكلة بقى؟ المشكلة إن في حد بيحاول يسيطر على الغابة ويبقى الحاكم بتاعها لوحده، وده اللي مش ممكن نسمح بيه أبداً.